السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في القناه ديالكم مات ا ديستانس. اليوم غادي نشوفوا لو تروازيام شابيتر اللي هو لا ديريفابيليتي او اشتقاق. بقاو معنا هنا باش نشوفوا لو بلان اللي غادي نتبعوه باش نشرحوا هذا الدرس. قبل ما نشرحوا في الدرس غادي نبين لكم لو بلان اللي غنتبعوه باش نشرحوه. اول حاجه غنشوفوا ليكواسيون ديال لا طونجونت، ستادير معادله المماس اي لو نومبر ديريفي اللي هو العدد المشتق، وهذا الشيء غنشوفوه من بعد ما نبين لكم امتى الداله كتكون مشتقه في واحد لو بوين. ثانيا غنشوفوا لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي او العمليات على الدوال المشتقه، ستادير غنشوفوا شنو هي لا dérivée ديال لا somme de deux fonctions, la dérivée ديال le produit des deux fonctions, la dérivée ديال le quotient ديال deux fonctions et ainsi de suite. ثالث حاجه لي فونكسيون ديريفي دي فونكسيون يوزويل، ستادير الدوال الاعتياديه، يعني الدوال اللي كنخدموا بهم بزاف. اشنا هما الديريفي ديالهم؟ بحال الحدوديات، بحال داله الجذر، بحال الداله ديال لي بويسونس، الالين اكسبونسيال اللي غنشوفوه بار لا سويت. هادشي كامل غادي نشوفوه. على بركه الله نبداو la première partie اللي هي l'équation de la tangente et le nombre dérivé. كيف قلت لكم غنشرحوا امتى كتكون الداله مشتقه في واحد لو بوين. كنقولوا f est dérivable ou là قابله للاشتقاق en x0, d'accord, si et seulement si la limite lorsque x tend vers x0 ديال f de x moins f de avec x0 sur x moins x0. هاد لا ليميت خصها تخرج لنا واحد ال غير، خص يكون نون فيني، خص يكون خص يكون فيني. علاش؟ الا كان لانفيني يعني كنقولوا الداله غير قابله للاشتقاق او الداله غير مشتقه في هذاك لو بوين، خص يكون فيني. داك الساعه كنقولوا بلي f est dérivable en x0، داكور. و هاد لو ال هذا عنده اون اوتر ابيلاسيون كنسميوه، الا لقيناه كينتمي ل r بيان سور كنسميوه f بريم دو x0، وهاد f بريم دو x0 هو اللي كنسميوه لو نومبر ديريفي اولا كنسميوه العدد المشتق، داكور. الا خرجنا ال بلوز او موان لانفيني داك الساعه ما كيكونش عندنا عدد مشتق وكنقولوا بلي f non n'est pas dérivable en x0. دابا غندوزو لمعادله المماس. المماس ديال الداله في واحد لو بوين x0 راه سي اون دروات، راه هو واحد مستقيم ديال المعادله التاليه y ايكال f بريم دو x0، يعني كنشوفوا هذيك الافصول فين غادي تمسوا لا فونكسيون فاكتور دو x moins x0 plus f de x0. هذه هي équation de la tangente de f ou de cf en x0. المهم واحد الملاحظه الدراري، هذه بعض المرات ملي كتكون وسط امتحان مع لو ستريس مع لا بريسيون بعض المرات تقدر تغلط، تتحط بلاصه اف بريم تتحط اف وبلاصه اف تحط اف بريم. انا فاش كنت في الباك شنو كنت كندير؟ باغ اكزومبل كنت كنمشي لهاد لا ليميت هادي، داكور، كنت كنمشي ليها كنقول بلي لا ليميت ديال اف دو اكس موان اف دو اكس 0، داكور، sur x moins x0 est égal f prime de x0. Bien sûr, il est qu'un dérivable, donc on s'appelle f prime de x0, d'accord. Bien sûr, x tend vers x0. اشنو كندير كنعوض هاد f de x ب y باسكو y هي f de x، كندير وكنحيد هاد لا ليميت. هذا سا ميموتيك باش نعقل عليها باش ما نصيدش نهار الامتحان بلاص اف بريم نبدلها ولا شي حاجه. المهم اف دو اكس كنردها ايكغيك كندير موان اف دو اكس 0 سور اكس موان اكس 0 ايت ايكال اف بريم دو اكس 0. نحطو واحد شويه هنا ما بقاتش بلاصه ماشي مشكل، نجيو حداها كنديرو جوج الطرفين جوج الوسطين. دونك
Donc, donc y moins f de x0 est égal x moins x0 fois x moins x0, bien sûr, fois f' de x0. On dit fois. Donc, y d au moins f à tous les plus f de x0 est égal x moins x0 fois f' de x0 plus f de x0. هذا هو الميموطيك اللي كنوريه للتلاميذ ديالي ديما باش ما ينساوش. التلاميذ بيان سور ديال الباك باش ما ينساوش نهار الامتحان شنو هي معادلة المماس باش ما يغلطوش ما بين اف بريم و اف دو اكس. كنجي كنحط لهم لا ليميت ديال العدد المشتق وجداء الطرفين وجداء الوسطين وكتخرج سهله. انتقلوا للجزء الثاني للدرس اللي هو لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي. ستادير غادي نشوفوا شنو هي لا ديريفي ديال لا سوم دي دو فونكسيون، le produit de deux fonctions, la dérivée de le quotient, la dérivée de une fonction fois un réel, ainsi de suite. نبداو بأسهل حاجة deux fonctions f ou g. شنو هي f plus g؟ ملي كنقولوا f plus g راه f de x plus g de x. هنا باش نسهلوا l'écriture. البريم ديالهم هو f prime plus g prime. اش كنقولوا ملي كنقولوا la dérivation ديالاش la dérivée ديال une somme de deux fonctions c'est la somme des deux dérivées. Il عندنا هنا moins, bien sûr هنا غنديرو moins f moins g prime هي f prime moins g prime. d'accord. عندكم f fois g prime غيجي شي واحد يقول لي هي f prime fois g prime. attention راه زيرو كتسناكم. دونك كيفاش كنديرو f prime fois g le taux prime هي f prime fois g plus f fois g prime. نديرو وحدها exemple. Donc il y a quoi de la fonction u de x, d'accord, qui est égal à 2x moins 1 fois 3x plus 7 par exemple. وبغينا نحسبوا لها u prime de x. يجي واحد يقول لي on va développer هاد l'expression غادي نلقاو واحد حدوديه وغادي نديروا لها البريم تو سامبلومون. متفق معاك. غير هنا بغينا نبينو كيفاش كنديرو البريم ديال لو برودوي. دونك الا طبقنا هادي دونك الا خدينا هادي اف وهادي جي دونك غنديرو البريم ديال هادي اللي هي شكون هي 2x moins 1 prime fois 3x plus 7 plus الاولى ما غنتوشيوهاش غتبقى هي هادي فوا الثانيه بريم. دونك الا طبقنا حرفيا هاد ليكسبرسيون دونك est égal شنو هي 2x moins 1 prime هي 2 fois 3x plus 7 plus شنو هي 2x moins 1 ما نتوشيوهاش ولكن 3x plus 7 بريم هي 3. غنحاولوا نجيبو 3 من الجهه الاخرى. دونك 3 fois 2x moins 1. دونك هادي هي البريم. بيان سور نكملوا لو ديفلوبمون ديالنا نزيدو نبسطو. غير انا بينت لكم غير كيفاش كنحسبوا البريم ديال لو برودوي دو دو فونكسيون. داكوغ. دابا غنمشيو البريم ديال لو كوسيون f sur g le taux prime. attention ماشي هو f prime sur g prime راه seulement l'addition et la soustraction c'est-à-dire الجمع والفرق ديال الدالتين هو اللي كيبقى ما كيتبدلش. f plus g prime هي f prime plus g prime f moins g le taux prime هي f prime moins g prime. ولكن لو برودوي لو كوسيون كنردو البال. لو برودوي يلاه شفناه لو كوسيون نشوفوه دابا. donc est égal f prime fois g moins هاد المره ماشي بلس f fois g prime le taux sur الداله اللي في المقام كتاخد الكاري. عقلوا عليها. donc sur g au carré. d'accord. بقاو معايا غادي نشوفوا اكزامبل ديالها. شوفوا كيف قلنا f sur g. نعطيو ان اكزامبل اللي هو باغ اكزومبل الى ناخذوا اون فونكسيون u de x qui est égal 3x moins 2 sur x plus 1. بغينا نحسبوا ليها الداله المشتقه ديالها. دونك غنطبقوا حرفيا داكشي اللي شفنا. دونك f sur g هي f prime
فوا جي اللي عندنا في المقام. هاد المرة موان ماشي بحال لو برودوي كنديرو بلوس. دونك 3x موان 2 ما نتوشيوهاش باسكو اون ديجا ديريفي في الاول فوا x بلس 1. هادي غادي تاخد البريم هاد المرة سور الدالة اللي في المقام او كاري تو سامبلومون. نطبقو هادي اش قلنا؟ هادي قلنا هي اف بريم يلاه شفناها فوا جي موان اف فوا جي بريم لو تو سور جي او كاري. هنا عندنا برودوي دونك نخرجو هادي 3x موان 2 البريم ديالي هي 3 فاكتور دو x بلس 1 موان 3x موان 2 فوا شحال هادي بريم هي 1. دونك غتبقى لينا هي 3x موان 2. نردو للوال نخليو القوسين باسكو عندنا 1 موان هنايا سور x بلس 1 لو تو او كاري. هادي هي مشتقة. بيان سور خصنا نكملو التبسيط ديالها، غير هنا بغينا نوريكم كيفاش كنحسبو بريم ديال اف سور جي. ندوزو عملية وحدة أخرى ولا أوتر أوبيراسيون. أشنا هي ألفا فوا اف بريم افيك ألفا بيان سور سي ان ريال اون كونستانت. تقدر تكون جوج، تقدر تكون راسين دو 11، تقدر تكون ناقص 4. دونك كنخرجو ألفا باسكو ما كتبريماش سي اون كونستانت فوا اف بريم تو سامبلومون. اكزومبل سامبل u de x qui est égal à 5 facteur de racine de 2x moins 1. D'accord? اشنا هو البريم ديالها؟ عندنا هذه هي الفا دونك تخرج 5 ما نتوشيوهاش حيت عندنا ان برودوي هي الفا فوا اف. الفا في الحاله ديالنا هي 5 دونك 5 فوا البريم ديال اف. شنو هو البريم ديال اف؟ هي راسين دو 2 صافي. دونك كتساوي 5 في راسين دو 2. داكور؟ نشوفو حاجه اخرى هاد المره 1 سور اف. 1 سور اف بريم راه هي حسب لو كور هي موان اف بريم سور اف او كاري. هادي قلنا نحفظوها، حنا ما نحفظوهاش، حنا غادي نديمونطريوها باش نعقلو عليها. هادي غادي نطبقوها، غادي نديمونطريوها بهادي اف سور جي لو تو بريم. دونك شنو هي 1 سور اف لو تو بريم؟ إلا طبقنا لو كوسيون ديال دالتين دونك هادي بريم فوا اف موان 1 فوا اف بريم لو تو سور الدالة اللي في المقام او كاري. رانا ابليكي هاد لا فورمول. داكوغ؟ est égal. اشنا هي 1 بريم؟ 1 سي اون كونستانت بريم ديالها 0. 0 فوا اف 0 دونك بقات ناقص 1 في اف بريم هي ناقص اف بريم سور اف او كاري. سو كيل فالي ديمونطري حنا بينا هادي. سي بون؟ دونك نشوفو عملية وحدة أخرى هي f على بيسونس n لو تو بريم. شفناها قبيله مي نعاودوها ماشي مشكل. هي n فوا f بريم فوا f على بيسونس n موان 1. راه ملي كنكتب لكم f راه سي f دو x غير بور سامبليفي وصافي. دونك ناخدو واحد ليكزومبل بحال ديما. إلا خدينا اون فونكسيون u دو x كتساوي لينا باغ اكزومبل ناخدو مثال بسيط غير باش نبينو 7x moins 4 le tout à la puissance 3. Donc u prime غادي نطبقوها هي حرفيا. دونك n في الحالة ديالنا هي 3 نحطوها فوا الدالة اللي الوسط هي 7x moins 4 بريم فوا الدالة اللي الوسط عاوتاني على puissance n moins 1. n في الحالة ديالنا هي 3 moins 1 ديال لا فورمول est égal 3 fois شنو هي 7x moins 4 بريم هي 7 fois بقات لنا 7x moins 4 le tout à la puissance 3 moins 1 هي 2. دونك شحال بقى؟ نكملو هنا 3 في 7 هي 21 fois الدالة اللي بقات 7x moins 4 au carré. دونك هذه هي الدالة المشتقة ديال f على puissance n
دو اكس. داكور، حنا حاولنا نشوفوا الاغلبيه ديال العمليات في الدوال المشتقه. الا نسينا شي وحده ولا شي حاجه بيان سور غادي نشوفوها مع التمارين ان شاء الله. دوزو للجزء الثالث ديال الدرس اللي هو لي فونكسيون ديريفي دي فونكسيون اوزويال، ستادير الدوال المشتقه ديال الدوال الاعتياديه اللي كنخدموا بها ديما. باغ اكزومبل بحال الداله ثابته اف دو اكس ايكال كا، البريم ديالها هي زيرو. داكور، اف دو اكس ايكال اكس، هادو ما غاديش نشرحهم بالزربه، غندوز بالزربه. اف بريم دو اكس هي واحد، ا اكس بلس بي البريم ديالها هي لو كويفيسيون دو اكس هو ا، اكس كاري هي 2 اكس، اكس او كوب هي 3 اكس au carré, mais le cas général ديالهم هو f de x est égal x à la puissance n. اشنا هو البريم ديالو؟ كنهبطو ليكسبوزون اللي هو n، نهبطوه هو n فوا x. هاد المره ماشي على puissance n مي على puissance n نهبطو ب 1 دوغري، x على puissance n موان 1. داكشي علاش ملي كيكون عندنا هنا x au carré دونك كتولي عندنا هنايا كنهبطو 2 fois x à la puissance 2 moins 1 اللي هي 2 fois x à la puissance 1 اللي هي x. غنمشيو بعيد هنا غنشوفو لو كا جينيرال ديال f de x est égal une fonction u à la puissance 1 هاد المرة، ماشي غير x à la puissance 1، ناخدو une fonction quelconque à la puissance n. اشنا هو البريم ديالها؟ البريم ديالها هو كنهبطو بيان سور ليكسبوزون بحال اكس، هاد المره غادي نضربو في او بريم دو اكس سون لا بويسانس فوا او على لا بويسانس ان موان 1 دو اكس. لاحظتوا معايا هذا هو لو كا جينيرال، هذا لو كا جينيرال. دونك اي فونكسيون عطيتوني على لا بويسانس ان نخرج لا فونكسيون ديريفي ديالها. باغ اكزومبل هنايا الا خدينا اف دو اكس على لا بويسانس par exemple x moins 1 le tout à la puissance 3. هذه 3. بغينا نحسبوا لها البريم ديالها f بريم x est égal، غنهبطوا ليكسبوزون الى طبقنا هذه حرفيا هذه 3 فوا u اللي هي x moins 1 بريم فوا u اللي هي x moins 1 à la puissance n moins 1. n في لو كا ديالنا هي 3 ناقص 1. نكملوا الحساب 3. شنو هي البريم ديال اكس موان 1 هي واحد، نطبقو ا اكس بلس بي هي ا، دونك فوا 1 فوا اكس ناقص واحد 3 ناقص واحد هي جوج، دونك ريزولتا فينال هي 3 فوا اكس موان 1 لو تو او كاري. داكور، نمشيو دابا لا راسين دو اكس. لا راسين حنا حفظوها لينا، كيقول لك راسين دو اكس البريم ديالها هي شنو؟ 1 sur 2 لا راسين دو اكس. انا غنجي نديمونطريها هنايا باش تعقلوا عليها. دونك ملي كتكون عندنا اف دو اكس est égal راسين دو اكس كنحاولوا نردوها سو لا فورم ديال لا بويسانس، باسكو لا بويسانس كنعرفوها هي ان فوا اكس على بويسانس ان موان. دونك شنو هي راسين دو اكس سو فورم دون بويسانس؟ هي اكس على بويسانس ان دومي. اللي ما عرفش هادي يمشي لا بارتي ديال الجذور النونيه او لي فونكسيون راسين انيام، راه هي رجعوا للبلاي ليست غادي تلقاوها. دونك الا دابا بغينا نحسبوا اف بريم en utilisant x à la puissance n، دونك غنهبطوا هاد ليكسبوزون اللي هو n اللي هو في الحاله ديالنا هي 1 على 2 فوا x à la puissance n moins 1. n هو 1 sur 2 moins 1 هي 1 demi. شنو هي x à la puissance 1 demi moins 1 c'est moins 1 demi. حسابها هادي فوالا. دابا عندنا puissance بليكسبوزون نيجاتيف، غنخدمو x à la puissance moins n هي شناهي؟ هي 1 sur x à la puissance n. هذا شفناه في الدرس ديال القوى اولا الدرس ديال لي بويسونس. فيما تكون عندك اون بويسونس نيجاتيف كنهبطو المقام باش تولي بوزيتيف. دونك شنو يولي عندنا؟ هي 1 sur 2 fois x à la puissance، هاد المره ماشي moins 1 demi mais à la puissance 1 sur 2 est égal 1 sur 2. شنو هي x à la puissance 1 demi؟ هي racine de x. ce qu'il fallait démontrer. نشوفو دابا الداله المشتقه ديال cos de x و sin de x. قبل ما نبداو غادي نرسمو لو سيركل تريغونومتريك. دونك الا خدينا لو سيركل تريغونومتريك، سمحوا لي على السيركل غادي يكون ماشي بارفي مي باين.
دونك في المحور ديال الافاصيل كيكون سينوس، المحور ديال الاراتيب كيكون كوس. بيان سور الا كان هنا السين الجهه الاخرى يكون موان سينوس، اي دو ميم كوس فوق اي موان كوس لوط كوتي. دونك اش كنقول للتلاميذ ديالي؟ ساهله في الاشتقاق كنتبعوا عكس عقارب الساعه. دونك نشوفوا هذا هو لو سونس ديال لا ديريفاسيون، سونس دو ديريفاسيون سيتادير دونك السين الاشتقاق ديالو هو الكوسينوس. فوالا شوفوا معايا هنا السين هو دار المشتقه ديال الكوس، والكوس دار المشتقه ديالها هي موان سين، اي موان سين دار المشتقه ديالها هي موان كوس، اي موان كوس دار المشتقه ديالها هي السين. فوالا هذا هو لو سونس دو ديريفاسيون. داكوغ ملي غادي نوصلو للدوال البارتي ديال التكامل او الانتيغراسيون غادي يكون لو سونس انفيرس. خلينا ما نسبقوش الاحداث، خلينا دابا في لا ديريفاسيون. داكوغ دونك عرفنا دابا بالداله المشتقه ديال السينوس هي الكوس والكوس هي الموان سين. دابا غنمشي معكم بعيد، ملي غتكون عندنا داله مركبه سيتادير السينوس ديال واحد الداله. دونك باغ اكزومبل اف دو اكس هي سينوس ماشي ديال اكس، سينوس ديال يو دو اكس ديال واحد الداله. باغ اكزومبل سينوس ديال 2 اكس موان 3. داكوغ اشنا هي البريم ديالها؟ البريم ديالها هي ماشي هي تو سامبلومون كوس، مي كنخرجوا يو بريم، سي يو بريم دو اكس فوا سينوس المشتقه ديالها هي الكوس. داكوغ دونك فوا كوس هاد ماشي ديال يو دو اكس. اكزومبل نروح واحد ليكزومبل هنا، سينوس باغ اكزومبل ديال كيف قلنا 3 اكس موان 1. اشنا هو البريم ديالها؟ غادي نديرو البريم ديال الوسط هي غادي تكون 3 اكس موان 1 بريم فوا كوس ديال 3 اكس موان 1 est égal. شنو هو البريم ديال 3 اكس موان 1 هي 3 هي 3 دونك فوا كوس دو 3 اكس موان 1. دونك البريم ديال هاد لا فونكسيون ديال سينوس ديال 3 اكس موان 1 هي 3 فوا كوس دو 3 اكس موان 1. ندوزو دابا لو كوس. إلا كان عندنا اف دو اكس هي كوس دو يو دو اكس، ما غنجيوش نقولو هو حيت الكوس عندنا هو موان سين، ما غنجيوش نقولو هو موان سينوس دو يو دو اكس، كنخرجو يو بريم. دونك كنخرجو بعدا يو بريم دو اكس، عاد كنكتبو موان سينوس باسكو الكوس دار المشتقه ديالو هو موان سينوس، نخرجو الموان هنا فوا سينوس ديال اش يو دو اكس. كنكتب هادشي هنا باسكو ما عندناش في الطابلو هادي زايد. دونك الا خدينا لو ميم اكزومبل كوس ديال 3 اكس موان 1 اشنا هو البريم ديالو؟ هي موان البريم ديال 3 اكس موان 1 فوا سينوس دو 3 اكس موان 1 qui est égal à moins 3 fois sinus ديال 3 اكس موان 1 tout simplement. هادشي غادي نشوفوه des exemples sous forme des exercices. نشوفوا les deux derniers exemples اللي هما هادو f de x est égal à 1 sur x. حنا حفظوها لينا البريم ديالها هي moins 1 sur x carré. داكور حنا ما كنحفظوش هنا، غادي نطبقوا واحد لا فورمول باش نخرجوها. دونك حنا قلنا f de x est égal à 1 sur x، قالوا لنا بلي f بريم ديالها هي moins 1 sur x au carré. مزيان نحفظو ما يخصنا نفهمو منين جات. دونك الا طبقنا f de x égale à x à la puissance n، كنعرفو بلي الداله المشتقه ديالها هي n fois x à la puissance n moins 1. نطبقوها هنا، نحاولو نردو هاد f de x اللي هي 1 sur x نردوها sous forme d'une puissance اللي هي x à la puissance moins 1. دونك الا طبقنا هاد لا فورمول الخامسه اش غنلقاو؟ f prime de x هي l'exposant n في الحالة ديالنا هو moins 1 fois x à la puissance n اللي هي moins 1 moins 1 ديال لا فورمول. دونك طبقنا هادي، نجيو نكملو moins 1 fois x à la puissance. شنو هي moins 1 moins 1 هي moins 2. داكور moins 2 كيفاش نتخلصو منها؟ تهبط لتحت باش تولي بوزيتيف
هي موان 1 سور إكس كاري. طبقنا هادي شنو هي أ على بيسونس موان إن هي 1 سور أ على بيسونس إن. دونك شوفوا آخر إكزامبل اللي هو 1 سور إكس على بيسونس إن نديرو ليه نفس لا فورمول. شنو هي 1 سور إكس على بيسونس إن نردوها سو فورم دون بيسونس بيان سور تكون الفوق هي إكس على بيسونس موان إن. دونك دابا غادي نطبقو تو سامبلومون لا ميم فورمول اللي شفنا قبيله اللي هي هادي إكس على بيسونس إن. شنو هو البريم؟ كنحطو ليكسبوزون في الحالة ديالنا هو موان إن فوا إكس على بيسونس هذاك ليكسبوزون اللي هو موان إن موان 1 ديال لا فورمول. داكوغ est égal moins n. فوالا نخرجو واحد لو موان هنايا كعامله تتولي n بلس 1. فوالا دونك عندنا دابا اون بيسونس نيجاتيف باش نتخلصو منها كنهبطوها في المقام تتولي x على بيسونس حيد لو موان تبقى n بلس 1. فوالا دونك هي هادي سكي فالي ديمونطري. وصلنا لنهاية الجزء الأول من درس الشقاق أو لا ديريفابيليتي. نتمنى الشرح يكون نال الإعجاب ديالكم. الفيديو الجاية غادي تكون في الجزء المتبقي من الدرس وغتكون متبوعة بتمارين وحلول وكذلك تصحيح الامتحانات ديال المواضيع البكالوريا. نتمنى لكم حظ موفق، واللي عنده شي ملاحظات يخليها لنا في دي كومونتير، واللي باقي ما مشاركش معنا في القناة مرحبا به. الخوت السلام عليكم.